الخير، صحة رمضانكم، تعيدوا déjà غلط، صحة رمضانكم، تصوموا بالصحة والهنا. هاد la vidéo درتها spécialement pour la chaîne تاع بودكاست عربية باش نشارك في المسابقة اللي راهم دايرينها، donc نتكل عليكم باش تبومبارديو لا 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 la barre تاع les j'aime. Bon، في هاد la vidéo bien évidemment راح نهضروا على رمضان. Medina, ooh, na, na. I pray you take me to Medina, oh Allah. Oh يا رسول انت مولانا, oh na na. I pray you take me to Medina. My heart is in Medina. المنورة. رمضان في بلادنا est un petit peu spécial. علاش؟ Parce que كلشي يتبدل فيه، même الحوانت. كاين كايري يدورها قلب اللوز، اللي يكون يبيع البيبان تلقاه يسربي في الشربات، mais surtout العباد juste يقرب رمضان changement radical، شغل يوليو عباد واحد اخرين. Nimco, gang, Sco, gang. Mes négros dansent après la guerre. Après la guerre. Mes charros dansent après les chaos. محمود محمود، من قبل كنت تتفرج في هذوك المشايخ تاعنا، قال لك غدوه رمضان. Ah oui déjà، با با با، سبحان الله، هذا الوقت عليك شحال يشري، يدخل علينا بخير ان شاء الله. خالد الدرجة تبدلت، déjà نقصر رمضان مازال له شهر. ها مانيش فاهم على واش راك تهضر كاع. ها راني نحلم ولا وشنو؟ هاد من قبل كنت لابس قميص وكنت مدين وكلش، واش راك تهضر؟ واش بك تخلط؟ غلبك الفطار ولا وشنو؟ Même في la télé لا روماركيتو قبل الاذان يديروا القران الكريم، juste يأذن منا يطلقوا البنداير منا، شغل يمشيو بهذيك العقلية تاع كلينا. العين واضر وانت عيني اليمين عيني. T'imagines صح يكونوا عباد كيما هكذا في la vraie vie، شغل كي يكونوا صايمين يكونوا very sérieux، et juste ياكلوا ويتسرحوا. بابا بابا معليش ندير شوية انا. Non non non. الله أكبر الله أكبر. وليدو زيد له شوية وجيب لي قرابير على طريقك الله يسترك. Bref، رمضان فيه حاجة spéciale تاني، حاجة spéciale بزاف بزاف. 42 مليون شعب كامل يولي امام، كاع الامة تولي تحلل و surtout تحرم، تدير الريحة حرام، تغسل سنيك صباح بال dentifrice حرام، تدير جريمة وتدفن الجثة وتكون لابس les ballerines حرام. المهم نوليو لقلب ال sujet تاعنا، الماكلة. رانا كاع متفقين باللي الماكلة في رمضان روعه، حتى l'estomac تشوكا تقول لك واو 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 واو، البارح رميت المقارون يابس تاع l'an 2002 ودوك تهبط les escalopes و les côtelettes، واش من حمار مات يا حمار تبني. بصح la majorité تاع les plats الملاح رايحين يديسباريو كل ما يفوت نهار من رمضان، شغل التصفيات تاع كاس العالم والجزائر c'est un beau plat. Get out the way, get out the way, get out the way, yeah. واكد لي على الفطور تاع الايامات الاخرين تاع رمضان، كي يخلصوا التصفيات ويبقاو غير les طابله. اليوم نشوف فيها شغل سطات تاع مصطفى شاكر ما كيغلص على هاد اليوم. قولوا بالله عليا. Et bizarrement تبدلت la voix تاعك. وما نحكي لكمش على الفطور تاع النهار الاخراني هذاك النهار اللي يحسبوه عيد وفي ليلة الشك يقولوا لنا نزيدوا نهار. La télévision في رمضان تولي n'importe quoi، 40 دقيقة تاع publicité وخمس دقائق تاع caméra cachée. واش من caméra cachée؟ انا عندي زوج امنيات في حياتي، الاولى ندخل الجنة ان شاء الله، وال deuxième نحضر في اجتماع تاع caméra cachée. راني حاب نفهم كيفاش راهم يجيبوا هاد les idées، كيفاش راهم يخرجوا هاد الابداع. بابا بابا معليش نسقسيك، لو كان تقول لواحد راح يديو لك كاع الممتلكات تاعك راح يحبس قلبه ويموت؟ لا لا علاه؟ لا سقسيت برك شفتها في بان. Oh le buzz. الحاجة اللي محيطني بزاف بزاف les caméras cachées هما يجيبوك يبهدلوك قدام كاع الشعب الجزائري، يضحكوا عليك ويجيبوا بك دراهم، و à la fin لازم تضحك معاهم وتقول لهم يعطيك الصحة merci là ça fait plaisir. ابزق ابزق عليا، على بالي بلي في خاطرك الحرام. C'est le même principe كي تكروازي مدام في الطريق ومن بعد تبدا تغمز لك هكذا كنت تكتب ال numéro صباح. ماشي هذا هو ال texte. المهم c'est bizarre bizarre كثر على هذوك اللي يفطروا بالشمه والدخان. البارح برك كان عندي طريق تاع 5 سوايع في البوس، وكتب ربي درنا ال retard واذن عليا في الطريق. هو juste اذن واحد ناضنا قالنا او اذنه بلاصة الشمه sur place. انا وما فهمتش، on dirait ديك الشمه كان بريباريها ça fait une heure، وشفتها انا شفتها كانت vraiment محشيه شغل حبه بوراكه. والله ما فهمت هاد العباد، راني imaginer فيه في السهرة كي يكون مع صحابو يسقسيوه واش فطر. ضربت فيها واحد الحريره في الفطور مح لا لا، وانت قويدر واش فطرت؟ ضربت فيها واحد الكيله شمه قد نهاك شغل حبه زيكومار. واو. Et voilà c'est presque la fin تاع la vidéo، j'espère تكون عجبتكم. ما حبيتش نهضر على دوك البنات اللي ما يعرفوش يطيبوا في رمضان يسيو. Déjà نقول لكم عفسه، في رمضان ما يسيوش، OK؟ ما تلعبوناش ب l'estomac تاعنا حنا، ماشي حتى تحرقوا الفطور من بعد مع الاخر. بردت قلبي. راني غير نقصر، ربي يحفظ كاع البنات اللي راهم واقفين و même الدراري اللي راهم يعاونوا في رمضان. J'espère vraiment تعجبكم la vidéo، دعموني ب j'aime، بارطاجوا هاد la vidéo اصحابكم. هذا رمضان شهر التوبة والغفران، donc la priorité على الحسنات ماشي الماكلة. Donc ربي يحفظكم ويعطيكم صحيحتكم. Abonnez في la chaîne YouTube تاع بودكاست ارابيا ولا chaîne YouTube تاعي également. اتهلاو في روحكم بزاف بزاف، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.